السلام عليكم متابعينا الكرام، مثل ما عودتكم على كل شيء جديد بعباية كاكي امن وحمود الايطالي. السلام عليكم كاكي امن. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جايب لك شيء خرافي خرافي. تعال تعال حبيبي كاك مصطفى، تعال شوف ما شاء الله، بس شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي كله الشغل، هذا ترند، هذا ترند، شيء ماكو. بس شوف ما شاء الله تبارك الرحمن، بس شوف الجمال، شوف الشغل، شوف الشغل، شوف الشغل. هذا يعني جايب لك شيء نهاية العالم ماكو يا اختي. كاك مصطفى وجهك الطيب شلون هذا؟ والله ما اعرف شو احكي، لقيت حلو كاكي. رحم الله والديك، شيء درجيك. ها تعال احكي لي شنو موضوع تخفيضاتك الجديد؟ جبت والله ان شاء الله تخفيضات. اول شيء مال القرطاسيه، مال القرطاسيه عندي الا فجره، بس قرطاسيه، قرطاسيه عباية قبل ما يجي قرطاسيه هم فجره، يعني اكتساح ان شاء الله باذن الله تعالى. متابعينا الكرام نفس مكان العباية باذن الله تعالى راح نفتح قرطاسيه وشرط الاسعار، يعني بحيث تعوفون المولات تجون يم كاك هيمن. على راسي يا خليكم، ما تفتر لا ولا تيجي منها تاخذ وتمشي، تجهز علاقة كاملة ما يطلع 25,000. وعبايه يروح على هاي صفحة، عباية تحول بمكان ازياء حمود الايطالي ويجي هنا القرطاسيه، شرط تترس علاقة ما يوصل 20,000، وانت قيس الاسعار، وانت قيس الاسعار شلونها بعد. عنواننا كركوك، راس الجسر، رقم المحل 1، نبقى number 1.